لعلاج الكحة تؤخذ 5 أوراق من أوراق الجوافة حديثة النمو، و5 أوراق من أوراق الغار أو يسمى باللورة، و5 حبات من الهيل أو الحبهان، وملعقة من الزعتر الناشف أو الأخضر، وملعقة من أزهار البابونج. توضع جميعها في إناء ويصب عليها نصف لتر من الماء المغلي. يتم نقعها لمدة نصف ساعة أو تلت ساعة، ويتم تصفيتها وتشرب 2 أو 3 مرات يوميا. ستظهر النتيجة من أول استخدام، وهي وصفة رائعة وممتازة جدا.